بحر عظيم ينشق إلى قسمين، وجبلان من الماء يقفان عن يمين وشمال، وطريق يابس يظهر في القاع. إنها واحدة من أعظم معجزات التاريخ في قصة موسى وأخيه هارون عليهما السلام. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. اليوم نعيش قصة من أعظم قصص القرآن الكريم، قصة موسى الكليم وأخيه هارون عليهما السلام، أكثر نبي ورد ذكره في القرآن الكريم. بعد قرون من وفاة يوسف عليه السلام، تبدل حال بني إسرائيل في مصر، فحكمهم فرعون، ملك جبار ظالم استعبدهم وأذلهم، وادعى لنفسه الألوهية بغير حق. ورأى فرعون رؤيا مفزعة، ففسرها كهنته بأن غلاما من بني إسرائيل سيكون زوال ملكه على يديه، فأمر بقتل كل مولود ذكر يولد لهم، فعاش القوم في رعب وحزن. وفي تلك الأيام ولد موسى، فخافت عليه أمه خوفا شديدا، فألهمها الله أمرا عجيبا، أن تضع رضيعها في صندوق خشبي محكم وتلقيه في ماء النيل، ووعدها أن يرده إليها سالما، وأن يجعله نبيا رسولا حين يكبر. وسار الصندوق فوق الماء بتدبير إلهي عجيب، حتى أخذه آل فرعون أنفسهم. فلما رأته امرأة فرعون آسية، ألقى الله محبته في قلبها، فطلبت من زوجها أن يتركه لها بهجة لقلبها، فلعله يعود عليهما بالنفع يوما، أو يتخذانه ابنا لهما. وحرمت على موسى المراضع كلها بأمر من ربه، فما قبل ثدي امرأة حتى دلتهم أخته على أمه من حيث لا يعلمون، فعاد الرضيع إلى حضن أمه ترضعه بأجر من قصر فرعون، وصدق الوعد الذي وعدت به. وشب موسى في قصر فرعون قويا مهيبا، وآتاه الله حكمة وعلما حين اكتملت قوته وشبابه، وكان يرى ظلم فرعون لقومه بني إسرائيل، فيعتصر قلبه ألما. وذات يوم وجد موسى رجلين يقتتلان، أحدهما من قومه والآخر من قوم فرعون، فاستغاثه الإسرائيلي، فضرب موسى المصري ضربة واحدة بقبضته، فمات في الحال من غير قصد لقتله. فندم موسى ندما شديدا، واستغفر ربه فغفر له. وانتشر الخبر، وأراد الملأ قتل موسى، فجاءه رجل ناصح يحذره، فخرج من مصر وجلا يتلفت حوله بحذر، متوجها نحو أرض مدين، وحيدا بلا زاد ولا ماء. وعند ماء مدين وجد موسى امرأتين تنتظران بأغنامهما بعيدا عن الزحام، فسقى لهما مروءة منه، ثم جلس في ظل شجرة يسأل ربه من فضله وخيره. وما تأخرت الإجابة، فقد دعاه أبو المرأتين، شيخ صالح كبير، فزوجه إحدى ابنتيه على أن يرعى غنمه 8 سنوات، فزادها موسى من كرمه حتى بلغت 10 سنوات كاملة، وعاش في مدين أعواما من السكينة والعمل. وبعد انقضاء المدة سار موسى بأهله عائدا نحو مصر، وفي ليلة باردة مظلمة ضل الطريق، فأبصر من بعيد نارا عند جانب الجبل، فطلب من أهله أن ينتظروا مكانهم، فلعله يعود من عند النار بخبر عن الطريق، أو بشعلة يستدفئون بها. فلما اقترب من النار جاءه النداء من جانب الوادي المبارك: يا موسى، إنك بحضرة رب العالمين. وكلمه الله تكليما، واصطفاه برسالته، فصار من يومها هو الكليم. وأيده ربه بآيتين عظيمتين: عصاه تنقلب حية عظيمة تتحرك بسرعة، ثم تعود كما كانت من قبل، ويده يدخلها في جيبه فتخرج متلألئة ببياض ساطع من غير علة. وجاءه الأمر أن يذهب إلى فرعون الذي تجاوز كل حد، فسأل موسى ربه أن يشرح صدره وييسر أمره، وأن يطلق لسانه من عقدته، وأن يعينه بأخيه هارون، فهو أفصح منه لسانا. فأجاب الله طلبه كله، وجعل هارون معه نبيا ووزيرا، وأوصاهما ربهما أن يخاطبا فرعون بكلام لين رقيق، رجاء أن يتعظ قلبه أو يخاف ربه. فدخل موسى وهارون على فرعون، وطلبا منه أن يؤمن برب العالمين وحده، وأن يحرر بني إسرائيل من العبودية. فاستكبر فرعون وسخر منهما، وذكر موسى بتربيته في قصره، وهدد أن يسجنه إن اتخذ إلها غيره، وأعلن أمام الملأ أنه لا يعلم لهم إلها سواه. فأراه موسى الآيتين،
ألقى عصاه فإذا بها حية عظيمة يراها الجميع، ونزع يده فإذا بها تسطع بياضا أمام الحاضرين. فاتهمه فرعون أمام ملئه بأنه ساحر يريد إخراج الناس من ديارهم بسحره. فجمع فرعون سحرة مملكته كلهم ليوم عيدهم المشهود، واحتشد الناس من كل مكان. ألقى السحرة ما معهم من حبال وعصي، فظن الناس من أثر سحرهم أن الحبال أفاع تتحرك، وشعر موسى بشيء من الخوف في نفسه، فطمأنه ربه أنه الغالب لا محالة، وأمره أن يلقي عصاه. فألقاها فإذا بها حية عظيمة تبتلع كل حبال السحرة وعصيهم في لحظات. فعلم السحرة أن هذا ليس سحرا، فهم أعلم الناس بالسحر وحدوده، فخروا ساجدين معلنين إيمانهم بالله الذي أرسل موسى وهارون. فتوعدهم فرعون بتقطيع الأيدي والأرجل والصلب، فثبتوا على إيمانهم وما تراجعوا. وأبى فرعون الإيمان، فأرسل الله على قومه آيات متتابعات، سنوات من القحط، وفيضان عارم، وأسراب جراد تلتهم الزرع، وقمل وضفادع ملأت البيوت، وماء النهر يتحول أمام أعينهم إلى دم. وكلما نزل بهم العذاب توسلوا إلى موسى أن يدعو ربه ليكشفه عنهم، ووعدوه أن يؤمنوا ويطلقوا بني إسرائيل. فإذا كشف العذاب نكثوا عهدهم وعادوا لطغيانهم مرة بعد مرة. وجاء أمر رب العالمين إلى موسى أن يخرج ببني إسرائيل ليل من أرض مصر، فسار بهم في ظلمة الليل نحو البحر، أمة كاملة تفر بدينها من بطش فرعون. ولما علم فرعون بخروجهم جمع جنوده وخيله ولحق بهم. وعند شروق الشمس رأى كل فريق الآخر من بعيد، البحر أمام بني إسرائيل وجيش فرعون خلفهم. فصاح قوم موسى: سيدركوننا لا محالة. فقال موسى بيقين الواثق بربه: لن يدركونا أبدا، فربي معي بنصره وتأييده، وسيفتح لي طريقا لا أعلمه، يقين لا تزعزعه الجيوش ولا البحار. وجاءه أمر ربه أن يضرب البحر بالعصا، فضربه فانشق البحر 12 طريقا يابسا، وقام الماء عن جانبي كل طريق كالجبال الشاهقة. فعبر موسى وقومه البحر آمنين، ودخل فرعون وجنوده البحر خلفهم، فلما توسطوه أطبق الله عليهم الماء. وحين أيقن بالهلاك صاح فرعون معلنا إيمانه بإله بني إسرائيل، فلم ينفعه إيمان الاضطرار بعد عمر من الكفر والطغيان. ومن عجيب ما حدث أن البحر لفظ جسد فرعون إلى الساحل، ليراه الناس بأعينهم ويوقنوا بنهاية فرعون الظالم، وليبقى عبرة لكل جبار إلى آخر الزمان. وبعد النجاة كان لموسى موعد مع ربه عند الجبل المقدس 40 ليلة، فاستخلف على قومه أخاه هارون. وهناك كلمه ربه وأنزل عليه ألواح التوراة فيها الهداية والنور وبيان الشرائع لبني إسرائيل. وفي غياب موسى فتن القوم رجل يدعى السامري، صنع لهم من حليهم عجلا من ذهب يصدر صوتا كصوت البقر، وزعم لهم أن هذا معبودهم، فعبده أكثرهم. ووقف هارون ينهاهم ويذكرهم فلم يسمعوا له. وعاد موسى إلى قومه وقد امتلأ قلبه غضبا وحزنا مما صنعوا، وعاتب أخاه هارون عتابا شديدا، فبين له هارون أنه نهاهم فاستضعفوه، وأنه خشي أن يفرق بينهم قبل عودته. فدعا موسى ربه أن يغفر له ولأخيه، ثم أحرق العجل وألقى رماده في البحر. ثم جاء الأمر لبني إسرائيل بدخول الأرض المقدسة، فخافوا وتخاذلوا، وقالوا لموسى كلمة وقحة: أن يذهب هو وربه فيقاتلا وحدهما وهم جالسون ينتظرون. فعاقبهم الله بالتيه: 40 سنة يهيمون في الصحراء لا يهتدون طريقا، حتى نشأ جيل جديد أطهر قلوبا. وفي سنوات التيه توفي هارون عليه السلام، ثم لحق به موسى الكليم عليه السلام بعد عمر من الجهاد والدعوة والصبر على أشد الأقوام عنادا. في قصة موسى وهارون دروس لا تحصى: أن اليقين بالله يشق البحار، وأن تدبير رب العالمين يغلب كيد الطغاة، فقد ربى الله موسى في قصر عدوه نفسه، وأن الأخ الصادق سند في أعظم المهام. والآن أخبرونا في التعليقات أي درس من قصة موسى وهارون أثر فيكم أكثر. شاركونا رأيكم، وإن أعجبتكم الحلقة
فاضغطوا زر الإعجاب واشتركوا في القناة حتى تصلكم كل حلقة جديدة. وفي الحلقة القادمة نعيش قصة يوشع عليه السلام، فتى موسى وخليفته الذي قاد بني إسرائيل بعد التيه وفتح بيت المقدس. تابعونا لكل جديد، والسلام عليكم.